سلام بنات والدراري، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم البنات غادي نشارك معكم كراطه بالسردين وبالحشوه ديال البسطيله. كتجي البنات هاد الكراطه كتجي لذيذه وبالحشوه ديال البسطيله كتجي بنينه كما كتشوفوا في الفيديو. كنتمنى تجربوا مع افضل ديالكم. وكتجي البنات هاد الكراطه كتجي ساهله مهله دغيا غادي تحضروها. تبع معايا البنات الفيديو حتى الاخر، ولا تنساو ليا اللايك في هذا الفيديو. بسم الله. اول حاجه غادي نوجدوا دابا التشرميله ديال السردين. غادي نحتاجوا في واحد الاناء شويه ديال الزيت ديال الزيتون. غادي نحتاج معلقه ديال سكنجبير. البنات راه استعملت غير معلقه صغيره. معلقه صغيره ديال البزار. معلقه صغيره ديال الكمون. جوج معالق صغار ديال التحميره اولا معلقه كبيره. غادي نضيفوا ليه واحد 4 ديال الدروس ديال الثومه محكوكين. غادي نضيفوا جوج ديال المعالق ديال الربيع. من بعد غادي نخلطوا التوابل مع زيت الزيتون. غادي نضيفوا ليه واحد الملقه ديال الحامض مصير اللي طحناه في الهاشوار. غادي نضيفوا ليه واحد الكميه قليله ديال الحار. صافي نهار البنات غادي نخلط دابا العناصر. من بعد غادي ناخذ شويه ديال الحامض، عصير الحامض. من بعد غادي ناخذ كيلو ونص ديال السردين من بعد ملي نقيناه. وغادي نشرمل دابا السردين. من بعد غادي ناخذوا المقله، غادي نضيف ليه شويه ديال زيت الزيتون. غادي نشحر فيها واحد الحبه ديال البصله. غادي نضيف ليه واحد الحبه ديال البصله اللي قطعنا على شكل مكعبات صغار. من بعد ملي شحرنا ديك الحبه ديال البصله غادي نضيف ليه واحد 3 ديال الدروس ديال الثومه محكوكه. وغادي نشحر ديك البصله مع الثومه. من بعد ملي شحرنا ديك الحبه ديال البصله مع الثومه غادي نضيفو نص كيلو ديال السردين. من بعد ملي نقيناه وطحناه في الهشوار. نتوما ديروا اي كميه ديال السردين اللي متوفر عندكم. البنات غادي نضيف دابا التوابل. غادي نضيف معلقه صغيره ديال السكنجبير، معلقه صغيره ديال العطري ديال الحوت، راس معلقه ديال البزار، راس معلقه ديال الحرقم البلدي. غادي نضيف معلقه كبيره ديال التحميره. وغادي نضيف معلقه صغيره ديال الكمون. هادو هما التوابل اللي غادي نضيفو للحشوه ديالتي. صافي البنات غادي نشحر بين التوابل والكفته ديال السردين. من بعد غادي نضيف ليه واحد شويه ديال الملحه، والملحه البنات كتجي على حسب الذوق. من بعد ملي شحرنا الكفته ديال السردين غادي نضيف ليه واحد الكميه ديال الزيتون المقرض. غادي نضيف ليه الحامض مصير. من بعد غادي نشحر الكفته ديال السردين مع الزيتون مع الحامض. كتجي البنات هاد الحشوه كتجي لذيذه. غادي نضيف ليه العصير ديال الحامض. صافي البنات من بعد ملي شحرنا الكفته ديال السردين صافي البنات غادي نطفيو دابا على النار. غادي ناخذوا نفس المقله فين شحرنا الكفته ديال السردين. غادي ناخذوا دابا العطريه ديالتي فين شرملت السردين. وغادي نضيفوا ليه واحد الكميه ديال زيت الزيتون. غادي ناخذوا الشعريه الصينيه من بعد ملي سلقناها وصفيناها وقطعناها. صافي البنات غادي نحطها دابا في المقله وهي غادي تشحر. البنات غادي نضيف ليه واحد الكميه ديال الربيع. غادي نضيفوا ليه واحد الملقه كبيره تقريبا. صافي البنات غادي نشحر دابا العناصر. البنات غادي نشحروا دابا الشعريه الصينيه. البنات غادي ناخذ واحد الاناء كبير غادي نحطوا فيها الشعريه الصينيه من بعد ملي تشحرت لينا.
من بعد غادي نضيفوا الكفته ديال السرديل وغادي نخلطوا العناصر. انا البنات خديت المول دهنته بشويه ديال الزيت نباتيه وشويه ديال التحميره. انا البنات غادي نحط دابا السرديل نص على برا ونص في الداخل ديال المول. غادي نحطوه البنات في هذه الواجهه ديال السرديل. صافي البنات غادي نمشي عليها حتى نكمل الكميه اللي عندي هنايا وغادي نتلاقاو ان شاء الله. من بعد ملي فرشنا السرديل ديالي في المول، صافي البنات غادي ناخذ دابا الحشوه ديال الشعريه والكفته ديال السرديل. غادي نفرشها وغادي نضغط عليها باش تشد لينا داك الفورمه ديال المول. هنا البنات غادي نمونطيو دابا الكراتان ديال السرديل. من بعد ملي مونطينا السرديل ديالي، صافي البنات غادي نعمر الوسط بالسرديل. ولا البنات الفران شعلت ليه من قبل من الفوق ومن التحت والنار تكون شويه اقل متوسطه. غادي ندخل الكراتان ديالي للفران، غادي نراقبها تحمر لينا ونتلاقاو ان شاء الله. البنات الكراتان ديال السرديل من بعد ملي خرجنا من الفران كيجي البنات محمر وكيجي رائع. ايوا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الكراتان ديال السرديل بالحشوه ديال البسيله. كتجي البنات الكراتان بالسرديل كتجي بنينه وكنتمنى تشربوا مع افضل ديالكم. كنشكركم سوا البنات سوا الدايكه في قناتي، كنشكركم على الكومنتات وعلى اللايكات اللي كتخليو ليا. كنشكركم بزاف ان شاء الله. حتى الفيديو اخر توليو في راسكم. يلا بالسلامه عليكم.